هذا الفيديو عن طريقة صنع مرطب الشفايف. وصلوا هذا الفيديو ل10 لايك. وهلأ خلينا نبدأ. طبعا أول شي رح تحتاجوا له فازلين. اوكي، رح تحتاجوا فازلين، وبعدين رح تحتاجوا علبة فارغة، ورح تحتاجوا لكوب أو أي صحن عشان تخلطوا فيه هيك. ما رح تحتاجوا لملعقة، أي ملعقة أو أي شي تحركوا به، وأي نوع روج إذا كان مرطب أو أي رطب. خلينا نبدأ. حطوا الكمية اللي بدكم إياها من الفازلين في الكأس أو الصحن، وبعدين بتضيفوا له شوية روج أو المرطب اللي انتوا اخترتوه. طبعا أنا كتير زعلت على الروج هذا لأنه كان كتير يعني هو المفضل عندي، ويعني كتير زعلت عليه. وهلأ بعد ما ضفتوا الروج راح تحطوه الخليط هذا في الميكروويف. يفضل انه يكون دقيقة وما اقل. بعدين العلبة اللي انتوا اخترتوا مشان تحطوا فيها الروج نطفوها هيك من جوا مشان تضل كتير ناطفة، يعني منيح كتير هيك. والأحسن إذا تبون تغسلونها تحطون فيها مي ساخنة هيك بتتعقم وتصير حلو. بعدين تحطوا فيها الخليط اللي انتوا حطوه لربع ساعة بالضبط، ربع ساعة، وراح يصير عندكم مرطب شفايف. هل بنقدر نوصل ل10 لايك؟